أتي ودبا كايدا قيداتن بناي بريزنت زاسن أكايدان زخودو خمس نبرو دارجا نعوز كنا أو كايدا نايز باقوم بار كنا أو لا تبرسنت إذا بتيجي سنيحو أكل تشين 4 سالسة جوباء نايز باقوم بار مستقبره نايز باقوم بار ديمقراطية فتحن مسكومه أتي فتامي أكل السم أكلات نايتي 75 ما أكلاش ما قال لهم أتي فتامي أكل 10 عتقن بحدش ولدو يتتكيو بناتهم أبروفال كاي مع 6 شوعات فتامي شو ما قال له خينا زمرتو الساتهم كم جينير ناتهم زريوهم زنبوريهم عند حلف تخينهم كاب قدما ودوا قوايت حيزهم أبلات بوليت بيرو خينهم زمرتو سباتهم حجيجن هندبت المخ أبناتهم أبروفال أب أخيبة زجبروا حد السبات مزهم كم بعلي معني كم بعل حاجوز كم بعل زمحرت كم بعل أسكارو كم بعل فوزيا كم بعل قالوا بزحت جينير نبلهم يوسف ساير مالته يوسف كم بعل يوسف ساير كم بعل أمنها كم بعل شنقاب كم قال ناقشتو من إسات يكتبلهم لهذا علمه جن أبتس بوليتيكا سلطان زي نبرو حدثتي نتي فتامي أكل نهز باقومبار السم حزم وأنا صحفي بريزنت ساتافوركي وقتل الأمين مسفن حجوز على سيد زيهم يمنيرهم كابتن نايكرم استحوسهم بركات كلهم حدثيهم حجزي أبتجبري على المنجستي أم راح مسكرة قال يوم نايمين منستر فاينانس قال يوم ناينكدي قال يوم ناي وساي قال يوم ناي مكل خان وخانو عبزونا كايدهم دراية بريزن رايرهم نيرو نعم نيرو سلامن ناي مكل خان نيرو بحدوان حرقن كايداري ونعم وتعزم دنتات غيرو أمنا وتعزم دنتات ونت كايدا بيدوان جلس بنتان ناي موساد سلزنا برخا أنا أمنا عساس يدو زي حجة ما غيرو سلون أقبلو أيقبلوني مسفن حاجوسكمو مسفن حاجوسون بتقبلنا بتقالتي يعني مزم جنرالات هيزورني تقال عليك دانو هيك إيه نجلس البوبولار سلزمات أنا من مكل حال يأتيو ولا من كابتن فاوندي ممبرز ناي حزبهم بارس لزخونة تيو أو ترى يقول نتمتو تدرخ مرحو بقعة سلزيك نيفين أرمد فورسن شيء بخال مقدم حزوينات صانع جراوند تروبس نو أنا كله خيحات كله تحتك أطلعوا أو زي مردات فتشرو بناتي سمعوا أو غيره غير راح زي كونها ديموتي غيره أما حداري خيرو أبهرار كنا يزواجن بار كما ينتلك هذا سب دايركتور خون جنرال دايركتور خون أمباسادر خون أما حداري خون مينستر خون إذا كان حجك مينستر ديفنس أما حداري يوريدو حجزي أيقبلوني مسفن هذا بنات تاشمو توشت أو يخم ببالكاز في التنزل لو تقدر زي كونه درعونكم أمنا فاينانس نيرو حبنا وزعمت في حبنا نقدي خيدو لازم كيارات زي ساتهم تاشمو بوهم لأن يدور حاجة بيرسونال تاشمو خيد زخالة بشم سبيتو أبزح جرين بو تبع المجد عبيته دل هوتيل كليان كاباني تسمع مع بشم سبيتو عبيت كار جبري مديو بريزنت هذا بيلوا زي conflict of interest كاب دايركتور لعل زلو أبزخون أنا نقدر صح كوافر خمدي بلهم حقوسي conflict of interest زي حاجة سبلونا عمبلا يكيدني ولا بعد تريتو تقدري تساون كنا حكينا دول زنبرو لا صارتكم من قصة حدثتهم سلطانكم تدرمكم كاد قطع ربح تقولوا سلطة يلا بوليتيكا وسلطانكم حيسكم تدخلوا بزنس متاو يلا بزيا بزحات كاب دايركتور لعلي زنبرم عن ستوما بزنس أتوع كلنا عم نتكمل كونيرا نندا فيورس جورد ولا نكرر نيرا ناي سوغري مسرح جورد سواء دايركتور لازنبرم كلنا زياتن كونفليكت انترست هايلاند حديقة إذا أجلس معتاد فترة عند أرت بريزنت بيلز جبري بريزنت نروحي كون زجبر زلوا نروحها حاجة زجبر زلوا عند حري كتم بروحين كات بيرسونال سليم زم سازي أتاني يقولون قلت من قصة خمي جري خندت نهزبي خاتي خاب بقات أمي أتينا أتي فاينا جن خطر على لويتي أتيجود أي من قصة بحسوا ينامتنا إحنا يتسوى أنا قات أمي حجي أب جنزم كابن أب نقدم كادن كن وافر يكوننا أقول قلتنا نهزبي قتال خونا له بس مسرت كأ كل مواز اللي وصل التعاسي يقولون دول ما بيحوزي حكاين بيوم زي التعاسو ما يوان بيوم زي التعاسو أنا ذكرني إن إحنا بحال أنت أخون زول كتاع وتشوف بحالي بقى ما يتعاسو يقدر زي اللي يترف مكان هذا اللي يترف تمكن كتعاسو فبحاله تتعاسهم نحن هون بعد زراعيون فيلم تحت منقص خوينا مع بس زي كل الناس أخون تبعنا تتعايشنا نحن قم بروبوزال أغريمنا درو سلسلين توهيبنا جميعنا الناس رحنا أتوم كالوت بهالتات كأن الناتهم بروجكت يقربون من قصتي لك أحيام سريع مغفلوت وبهايلي وحداتهم بروبوزال يوم يقربون حتى كان ويانس لازم أسأتو كان لقنا حكيتهم حجين تاني مبادئ ما
موياوي كله نهزب أقول تقص له حكيم تخيدو ممر تخيدو إنجنير تخيدو أمننا يولك أسرح تخيدهم من يخسر حالنا الززبي من يخبل قلو الذي كله موياوي عيد أسنز من أمر حيوتي الذي أما صارت حجتي بيلد قبل كذا دلزله أتينا بيرسونال ناتكا هيوتنا معن قال زنبالي مكو تصعر استقبره كم جن أو حلفتي الرأنيري كيدا هذا حجي نايو متصل يعني ويانا قد كاتي نايدوم حنتات نقريتش عاوزين ترارو خينهم بيبدفونا له زبل ماني هندلز قبرو نيرو هقدف قبرو نيرو لأن تي أتحزانا هقدف كا زياتهم منسترات كوينهم زلوا حجي كلاو خينوهم دواسو له مقديل لما يتعلن كمنسترات حبروم الخلص بسابتا خمين خيدالو كان ده هندلز قبرو قل توم ناب هذا قدف زلوا يوم حجيتي سلطانهم نابنت شريف وند حروشيت كاس يمانة تعتيو خوينهم ده عمتات سجلجلي حجي بالعلم يمانة متخلو أبت سايكولوجيكال تحساسبو أيقبلوني زيتي حجي حد خبتي تشمز نبرن تاعت ما تحجب بورم بكاسو عايز خن عليه لنا ثلث مئة بولنا جبرت متص حقات مخينا وجنا ويانا مسح بغت قات عميد كوينا زي حج نزانا ويانا قجت كتقوم لا فتينهم ليس بريزنت سيستم لا أنا بخوم يزنبونا تي والكان باوي تبكازر له كيدا تفتونا لنا أخي باوتوس يورلنا بتمدب أخي با قبر نيرو خصوص أخي با قبركم تخينا كن كورملو عند حريان توسعان حمشتن نايما كلاش ما نايبا قنبار كوينو كلتسي سونا توسعان حمشتن كمالو لهم أي ملون نايتي قويمو زنبري بارلامان 250 نايتي 250 كلتسي سونا قرب لهم هيقربون سيخمي كده أخي باز قبر لهم سؤال خمت ناي كلام كعب حبا انت أخا خبيلو قبر أيكلني وخاتو منفسم عبيا له هارد دولو كم توياني ترقاقي تاتو زغرت ترقاقي سو خيد أخي با يقبرني ردي جرها ليجال بروتكشن قالوا زي بقى اي جبرن زيهم حجي فتيشن كفروا جميرهم اندازروا شريفو بعلي اندازر لفرم نيرو 17 بصيحو خبطن 17 انت 4 اعلامهم سلدي ترد انا فرينا نيرنا او صنا لهم 15 تليفون بوغايم وجي لا 15 زبال هذا أتذكر نالبات تي قلت اللي صنعها دحر بايتا قدمت ورار ويانا زنبر خنتاتا وش تزبا قنبار ناي قربنتكا محماس وي طمتات مقچاوها بزح قلت اللي صنعها بزح تزبون بخوم عينة مقلتيهم زردوا بقولوا جن عبد الحري ناي ورار ويانا يتي كمو جن دحر وجن استخايد خنتات مسألة ناي محبار وي مسألة ناي حبريتا محب وي نتلمتا بهاجر زبال كستات بويوم أتيوم من البات عجب وزحنا قلت حصلنا خلينا زغنتنتنو جن زعبا زحف الشاكولتاتن زعبا سلمتاي أبحق أي كوربون قبلوا بيوتاتن زعبا زي تحبر كان. سبحان الله. زياد سمعوا هراي زياد أبزقت كجزاء زحتنا سلمتاي نبيت فرد زي قربوا ميلان زحتنا بزعبا زياد سمعوا هراي. العصر تحمشته تكونات مسمته أبتي نتاجت أزبها للجنور وان بزوح يوم تعرفون يرون. تي بقاعد صحف نبرخانة تزبز زناوت سنير لو مخن تاخو اليوم دابا لصدق عافي سنير لو يلو مستوى لكن حسبي فويلو كل حسبي ما نزخون سوت حتى تدخل يوم قاعد تزبز نبرة حجم جمرة بتميل لك عم تخال أجر زقبر إذا حجبنا من يغامز دفع في الزلو